يا هلا. اهلا بالشباب. والله السلامة، تفضل. بعد زمان، وين الغيبة يا رجل؟ لك والله كنت بالشغل يا زلمة، فيرت فيرت، صار لي 24 ساعة فرد سحبة عم بشتغل. ليش كل هذا؟ لك زبطنا البيت ودهين ومدهين، زلمة فرطت فرطت بجد. الله يعطيك العافية، والله بدها تعب. الله يعافيك يا رب. السلامة. ايه قلت لحالي اجي بلكي انام عندك شغلة ساعتين، لاني جد البيت ريحته صارت بتقتل من الدهين. ما في مشكلة، بس هلا يعني هلا بدك تنام؟ يا هلا والله، بس شغلة ساعتين. تعال تعال تفضل، خذ راحتك. على راسي والله. بيتك يا رجل، ما بدها تستأذني يعني، تفضل. السلامة يا رب حبيبي. بيتك يا رجل، تفضل. لا تواخذوني يا شباب. لا لا لا، خذ خذ راحتك، خذ راحتك، الله يعينه تعبان مسكين. خذ راحتك، بيتك. ها يعني ما تقول بيت رفيق او شغله، بيت سلامه. على راسي والله حبيبي. اجرك هي مدة اريح لك. ايه ماشي. ايوه مدة، بيت سلامه. الله يعينه ويساعده. مبين عليه. ها ما شغله بيحسبوا لك هالايام مثل الاولي ولا زادوا لك اياها؟ شلون؟ زادوا لك اياها ولا مثل الاولي اجرتك؟ لا الحمد لله زادوا لي اياها، بس ما هو شيء زيادة يعني. نام نام نام، خذ راحتك، نام خذ راحتك. ها بيتك وعز والله، يعني ما تقول بيت رفيق او بيتك وعز. بيت السلامة. الله يسلمك. تشرب شيء؟ نسوي لك شيء لبين ما تفيق، يعني نفيقك نسوي لك قهوة شاي؟ لا لا على راسي، تسلم. بيت السلامة. ان شاء الله شغلها كويس. ايه الحمد لله، الحمد لله ماشي الحال. خايفة يا زلمة، خايفة ينام خطاي، ما شايفة عينه ما تفتح. نام نام، خذ راحتك، نام نام، الله يعينك. 24 ساعة يا زلمة ونايم. طب مالك جوعان؟ شغلة عاملة هيك، نسوي لك أكل شرب شغلة؟ لا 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 حسام، ماني جوعان ولا شيء، بس أنا تعبان هيك ريد أنام شوي. خذ خذ راحتك، خذ راحتك. بيت السلامة. دخلك سيجارة ما تنام إلا شلون؟ إلا مكيف يمكن نعسان بس؟ لا لا ما بدي، على راسي. ما تخجل ها؟ ايش بدك لعيونك هلا فورا؟ خلص خذ خذ راحتك، نام تفضل. بيت السلامة. الله يعينه تعبان، بس والله هيك بدنا نعيفه هيك. طيب طلع. حسبنا الله ونعم الوكيل. نغطيك؟ بردان شيء؟ نغطيك ولا بدون غطا؟ تنام هيك؟ لا لا بنام بدون غطا. مشان برد ها بصير منيح؟ يا زلمة هي بدي انام ساعتين انا. خلص ماشي ماشي، خذ راحتك. ميت السلامة. بيتك وأعز. ميت السلامة. والله عمي حسام حبيبي. يا هلا، ميت السلامة. يعني الدهن انتوا عم تدهنوه ولا جايبين مدهن من برا؟ يعني جايبين مدهن عم تدهن البيت؟ لا انت عم تدهنه. لا لا انا عم بدهنه. ايوه مشان هيك عم تدهنه وعم تروح على شغلك. ايه. الله يعينك، والله شيء متعب يا اخي، شيء متعب. حسبي الله ونعم الوكيل. خذ راحتك، ها خذ راحتك، نام يعني تمدمد وخذ راحتك وشخور، ايش بدك تساوي؟ بيتك وأعز. ميت السلامة، نام نام. خلص يا زلمة، عيفه ينام، طيب عيفه ينام، مش متأكد. قوم اشلح جاكيتك اريح لك. لا مرتاح هيك. يا زلمة خلص عيفه ينام، شو بتقر انت؟ خلص عيفه ينام اختك. تعبان بين عليه، طلع بنطلونه مشقشق، يعني برأيي يقوم يسوي له اكل خطي، يعني خليه ياكل لقمتين قبل ما ينام. قوم لا لا قوم قوم خطي، مبين عليه تعبان. طارق طارق، ايش نسوي لك اكل معنا؟ ايش تاكل؟ انا بسوي اكل، استنى شوي. you.